من سن 5 سنين حتى ل 13 عام. فالاطفال غادي ناخذوا لهم معلقه صغيره ديال النافع و 4 معالق صغيره ديال الزعتر و2 معالق كبار ديال الجزر محكوك، خيزو محكوك. قلنا معلقه صغيره ديال النافع، فالنافع لانيس فيه لانيتول مهمه ومفيده للاطفال ديالنا وما فيهاش اعراض جانبيه. 4 معالق صغيره ديال الزعتر مطحونين، غير الرويس ديال المعلقه، فتا هذه غادي تكون واحد الكميه اللي ما غتاثر لهمش على الصحه ديالهم. و2 معالق كبار ديال الجزر محكوك، اللي كنعرفوا الفوائد ديال الجزر، البيتا كاروتين، الفيتامين ا والمواد اللي كترفع المناعه. هذه الخلطه هذه اللي هي معلقه صغيره ديال النافع و4 معالق صغيره ديال الزعتر مطحون و2 معالق كبار ديال الجزر محكوك، كنخويو عليها كاس صغير ديال الماء مغلي حتى كيطلق مزيان واحد المده ديال 10 ديال الدقائق. كنصفيو هذا الخليط هذا، ومن الاحسن نصفيو بواحد الزيف ديال حياتي ولا الكومبريستيريل، الفاسمه الطيبه اللي كتكون في الصيدليات، وناخذوا داك الماء ديالو. داك الماء كناخذوا نص كاس صغير من هذاك الماء اللي كنحصلوا عليه، كنعطيوه لوليداتنا في الصباح نص ساعه بعد الفطور، وداك النص اللي بقى كنديروه في الثلاجه وكنعطيوه ليهم في الليل. اكيد ملي كنجبدوه من الثلاجه كنخليوه يدفى شويه، كنداوموا على هذه الوصفه هذه واحد المده ديال 20 يوم فقط، وكنقطعوا هذه الوصفه. فهي كتعاون باش كتخوي لهم الصدر ديالهم وكتهمد لهم هذيك الكحبه باش ما كيبقاش عندهم هذا المشكل هذا. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناه تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.